الخير، عسلامة ومرحبا بكم في قناتي أنو فورنو. إن شاء الله تكونوا لاباس في أحسن الأحوال. جيتكم اليوم بوصفة رائعة سهلة خفيفة ما فيهاش لي زانغريديون ياسر وصحية بيسك راهي افيك دي ليغوم بالخضر. قبل ما نحكي على الوصفة حبيت فقط نقول لكم زوروا قناتي، ابونيفو، تفعلوا الجرس باش كل ما نحط فيديو تكونوا على علم، وان شاء الله تستمتعوا دائما باللي بتيت فيديو تاعي وتستفيدوا منها. اليوم دونك قلت لكم جيتكم بوصفه خفيفه ظريفه اللي هي لي بيني دو ليغوم، بيني او ليغوم باردون، ولا العجيجات، ولا والله مانيش عارفه كيفاش يسميوها ياسر، عجيجات الخضر او بيني دو ليغوم. دونك فيها راح نديرها بنوعين من الخضر، راح نديرها بلي شو فلور اي لا بوم دو تير، دونك بروكلو كيما نقولوا حنا في لا ريجيون تاعي، والبطاطا. سوسخا دي بيني. نهضروا على المكونات ونشوفوا واش كاين اكزاكتومون. دونك عندي هنايا عندي دي شو فلور، حبيت فقط نوريلكم. دونك هنا عندي دي شو فلور، راس تاع ان بوكي دو شو فلور، اون تيت كامله راس، نحيتو نقيتو نظفتو وحطيتو يغلي وصفيتو من الماء كومبليتمون. هذا هو الاساس تاعنا، لازم يكون مصفي فريمون ياسر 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 من الماء. ودرت من ناحيه اخرى درت دو بوم دو تير، قصيتهم اون كوب وشرشمتهم، يعني طيبتهم في الماء وشويه ملح. دونك انا هنا واش راح ندير، عندي دونك شو فلور، عندي بطاطا، زوز كعبات بطاطا موين، اون تيت دو شو فلور، عندي المعدنوس، عندي لا فارين، عندي بيضه الى 2 واحده ولا زوج سا ديبون، شوفوا حنايا لا كونسيستونس تاعنا، وعندي فروماج رابي، جبن مبشور. هنا جي بري دو ليمونتال. الجبن تديو واش تحبوا، تديو اي نوع من الجبن المبشور ولا حتى الجبن الابيض جونغ بورسيون ولا فروماج تارتيني. لي زيبيس هنايا عندي كميه من التوابل ولا ان ميلانج تاع لي زيبيس. عندي الفلفل الاسود، هنا عندنا فلفل اسود، عندي هنا ان بتي بو دو جينجامبر، شويه الزنجبير ولا سكنجبير ملحي، عندي فلفل احمر تحميره كما يقولوا في بعض المناطق، وعندي هنايا ان بتي بو شويه من لي زارب دو بروفونس. دونك من كل التوابل هذه ديت ابوبري نصف ملعقه تاع قهوه، مي فريمون اون بيتيت كويير. ها هي المغرف تاعي اللي ندير بها. دونك واش نبداو نديرو، نبدا افون تو نحط هادو منا ديجا، نحكم والملح بيان سور، الملح تاعي ما ننساوهش. هنا دون ان ريسيبيون انا واش راح ندير، راح نمعس جو في اكرازي مي شو فلور اللي غليتهم مليح مليح. اذا كان تحبوا تفوروهم تقدروا تفوروهم، انا غليتهم. بصح الاهم انك le plus important surtout c'est de bien نصفيوهم من الماء. انا غليتهم عندي تقريبا من العشيه، حطيتهم يغليو وخليتهم يتصفاو من الماء جيدا. دونك جيكراز بيان كوم يفو، خاطر بلوس يقص الماء فيهم بلوس يجيونا خفاف وما يطرشقوش في المقله اون بلوس. فوالا. دونك لا فارين ما قلت لكمش، لا فارين ما عطيتكمش الميزان باسكو نحط ابوبري جي مي ابوبري 50 بلوس كوميم، واحد 100 غرام هنا حطيتها. مي انايا درت نشوف عيني ميزاني، مانيش راح نديرها كل، نشوف ابوبري شحال لازم. نفرغ هنايا في ريسيبيون اكبر. فوالا سا ديبون، تحبوا نهار المره الجايه ان شاء الله ندير لكم اون اوتر ريسيت افيك
des beignets de légumes également, mais ce sera avec d'autres légumes. أنا ندير généralement ندير les choux-fleurs مع البطاطا، ولا أحيانا تاني ندير les choux-fleurs avec les brocolis. C'est quelque chose de très bon aussi. Le mélange est très bon. Ça dépend. Donc, Inch'Allah, ندير لكم pas mal de recettes. ان شاء الله تستفادوا منهم. انا نكمل فقط نمعس لي شوفلور تاعي، نمعس البطاطا تاعي اللي نعدتها لكم اللي غليتها هنايا من قبل، نمعس كلش نخلطو. جو في تو ميلانجي ونوليو ان شاء الله. فوالا بعد ما رحيت ولا جي اكرازي بلوتو معست لو شوفلور تاعي اي لي بوم دو تير. دونك قلنا راس شوفلور اي دو بون بوم دو تير بيان موين، يعني ملاح كبار شويه. دركا اون فا اسيزوني، راح نحط الملح. على بالنا بلي شوفلور شويه صامت دونك يحب الملح. انا حطيت هنا اون كويير، اون بوتيت كويير ا كافي، ومن بعد ندوق بيان سور نشوف لا كان سي بون. دونك لي زيبيس واش قلنا الفلفل الاسود، الفلفل الاحمر ولا العكري ولا التحميره، شويه زنجبير فريمون ان بتي بو، وشويه تاع لي زيرب دو بروفنس. فوالا دونك جو ميلانج توت لي زيبيس نحطهم. Je mélange un peu. نخلط مليح حتى ندخل لي زيبيس تاعي بيان كوم الفو. ابخي نتوما تحطوا، كاين تحبوا تحطوا غير الملح وفلفل الاسود ياو كان بروبليم، كل واحد واش يحب. انا نحب لي زيبيس، جيم بيان كوزيني، نحب الذوق تاع التوابل. فوالا je mélange bien. Je vais juste goûter على الملح لا كان نزيد. ما نساوش بلي كاين الفرomage مي بون. نزيد له شويه ملح. لو شوفلور ديما هكا ما يحبش صامت شويه، يحب الملح. دونك فوالا جي بيان ميلانجي. نحكم المعدنوس تاعي. دونك المعدنوس بيان سور غسلناه شللناه، ونجيو نقطعوه تري فان. نحيو هذا صح. فوالا et on va couper قصوه شويه رقيق باش ما يقعدوناش كمان دي مورسو dans la bouche في فمنا. c'est pas vraiment agréable. donc voilà. المعدنوس بيان سور كل واحد واش يحب، اللي ما يحبش المعدنوس ما يحطوش، يعني هو يستحسن تزيدوه. فوالا دونك هنا عندي ان بون بو تاع المعدنوس. معدنوس مقصوص. فوالا جو مي سا دو كوتي، ونجي نزيد نخلط بيان سور بيان كوم الفو. صحيتي برك. فوالا دونك جو ميلانج. في هذه المرحله نحكم نحط البيضه تاعي. دونك قلنا يا اما واحده يا اما زوز على حسب. دوك نشوفوا لا كونسيستانس تاعنا كيفاش. نديرو بيضه كامله بالابيض بالاصفر بيان سور. on va mélanger juste un petit peu. نقرب لكم شويه. voilà donc je rajoute mon œuf. je commence à rajouter ma farine. هنا الفرينه
نعينك ميزانك باش يعني نعطيك كميه هي 50 غرام سا سي سور. من بعد على حساب لو شوفلوغ تاعنا، كاين شوفلوغ صغير كاين شوفلوغ كبير، تسمى ما نقدروش نعطي لكم كميه اكزاكت، مي تروح ما بين 50 حتى ل 100 غرام تقريبا. انا هنا الشوفلوغ تاعي اللي سي غرو كمان، كبير راس تاع الشوفلوغ. هنا جو فوا كو لا كونسيستانس تاعي مازالت شويه جاريه، انا راح نخليها نزيد لها شويه فرينه، ولازم تخليوها شويه تركح على الاقل 5 دقائق باش تتشرب باش هذاك الخليط يتشرب. هنا شوف مازالت شويه مش ياسر، دونك حتى يتشرب هذاك لو ميلانج تاع لي شوفلور اي لي بوم دو تير، يتشربوا لنا بيان كوم يلفو لوف. فوالا je vais rajouter le fromage râpé. لو فرomage غابي تاعي نزيدو، نخلط كلش مع بعضها، نخليه شويه. وسامحوني نسيت نقول لكم باللي هاد لي بيني انا نقليهم في كميه صغيره من الزيت فاصون دوك نعت لكم. اللي حاب يديرهم او فور ينجم يديرهم او فور، مي انا جينيرالمون نقليهم. de temps en temps on se permet شويه هكا de faire des petites bêtises entre parenthèses. Zioutette ou collège, mais bon, ça reste toujours bon. Voilà, donc la consistance تاعي ها هي. من بعد on va prendre كي نحطوها كيما هاك نشوفوا باللي تتلم نقدروا نقليوها. انا راح نخليهم يركحوا شويه، نوجد المقله تاعي، نزيد جو ريكتيفي لاسيزونمون الا كان ناقص حاجه، ونرجعوا ان شاء الله نقليوهم ونقدمهم لكم في صحن التقديم. لا فارس تاعي هذه ولا الخليط نتاعي هذا قعد شويه ركح واحد 5 à 10 minutes هكاك باش يتشرب بيان كوم يلفو هذيك لا فارين ولي زيبيس والفرomاج اللي حاطينه فيه. سخنت المقله تاعي قاعده تسخن، الزيت سخون مليح، لازم نحطو كميه تاع الزيت مش ياسر ومش يعني موينمون، كميه قليله تاع الزيت ومش كيما نقليو البطاطا يعني، بصح نحطو شويه كمان. وجربت واحده باش نشوف، دائما نعطيكم نصيحه جربوا اون بوتيت كونتيتي كيما درت انا هنا ها هي باش نشوف اسكو تحكم لي ولا لا. اذا كان شفتوها ساحت نحيوها بيان سور وزيدوا شويه فرينه لافارس تاعكم. سي بور سا نقول لكم ما تكثروش العظام، سيتادير لي زو حطوا وحده بوحده. انا هنا راكم شفتوا وحده كفاتني، وحده كبيره يعني سيتي فريمون لارجمون سوفيزون. دونك اسيي دابور اون سول كيما درت انا هنا، راني نشوفها راهي حاكمه روحها تري تري بيان. درك نقرب لكم برك. نبداو نقليو فيهم. فوالا شوف هاهي حكمت روحها تري بيان. انا نحيها فقط ونبدا نقلي، نحكم هكا ندورها في الحرف ونحطها في المقله بظهر المغرف، نحطها في الزيت شويه ايجاكلاتي. فوالا هكا نكمل نقلي كل الكميه نتاعي. حمروهم مليح، نحطو البابي بيان سور ابسوربون، انا مازلت ما حطيتوش درك نحطو، فقط حبيت نوري لكم كيفاش التياب تاعها. ها محمره بيان كوم يلفو. انا فقط درك نكمل نقلي الكميه تاعي كامله وان شاء الله نعتها لكم في صحن التقديم. ما كملت قليت لي بيني تاعي، دونك درنا دي بيني avec chou-fleur et pommes de terre. قليتهم سقطرتهم مليح في البابي ابسوربون قدمتهم بهذه الطريقه مع سلطه خضراء وسلطه الكرنب الاحمر. نتوما ديروهم كيما تحبوا مام يمشيو مع اون صوص avec une viande blanche صوص بلانش ولا مام اون غرياد كوتي كيما تحبوا ديروهم. صدقوني بنان ياسر. جربوا الوصفه هذه وما تندموش،
وصفة سهلة اقتصادية مليحة، فيها لي ليغوم لولادنا، نقدر نعقبوا لهم الشوفلور، على بالنا به بلي ما ياكلوهش ياسر. دونك اون بو لور فير باسي لو شوفلور بهذه الطريقة. نقسم لكم جوست كعبة قدامكم باش تشوفوها. فوالا هنا فوالا، دونك تجي فريمون طريه من داخل، وتجي شوفوا كيفاش تجي طريه، وتجي مقرمشه من برا. دونك جربوا الوصفه واعطيوني تعاليقكم وقولوا لي كيفاش جاتكم. ان شاء الله تعجبكم، وانا متاكده اللي راهي راح تعجبكم. ان شاء الله نتلاقاو في وصفات جديده سهله واقتصاديه وبنينه بيان سور. دعموني بلي جيم تاعكم وبلي زابونمون. اللي ما شاركش يشارك في قناتي انو فورنو. نقول لكم الى اللقاء والى وصفه جديده ان شاء الله.